تحية للسيد المدير الإقليمي ومدير إعدادية علال الفاسي ومدير مدرسة مجموعة مدارس تفزة. ما شاء الله عليك امين. انا متاكد بان مور هذه الحلقة هذه مجموعة من الناس غادي يتصلوا بك وغادي يعاونوك ان شاء الله. ان شاء الله باش توصل داكشي اللي كطمح ليه ان شاء الله وتحقق النجاح اللي بغيتي ان شاء الله. هنا قدامي بزاف ديال الاختراعات اللي اشتغلتي عليها. هاد le casque هذا شنو هو؟ هذا شنو فيه بالضبط؟ شنو كيدير؟ انا عرفت انك كتخدم بوسائل بسيطة، امكانيات بسيطة، ولكن ما شاء الله عليك الابداع كاين والتميز كاين. هذا شنو هو امين؟ نعطيك عليه. اجي حدايا، اجي حدايا هنا، اجي انت جلس بلاصتي وشرح للناس كل حاجة شنو هي. OK يلا تفضل. صفقوا على امين عافاكم. هذاك شنو هو بالضبط امين؟ هذا عبارة عن واحد ال casque اللي كيعاون المكفوفين، الناس اللي ما كيشوفوش. هذا ال casque كيفاش كيخدم؟ غير كتوصل حدا شي حيط كيبقى ال casque كي vibrer، كيكون شي حاجز قدامك كيبقى ال casque كي vibrer. ودرتي تجربه امين؟ درتي تجربه؟ راه دابا خدام. خدام. وداير هنايا واحد البوله باش تعطيك بحال دابا هي خدامه. ها هو ما شاء الله عليك. كاين دابا هاد البوله درتها باش كتخدم مع ال vibreur. دابا كنحس انا بال vibreur، الا لبستي الراس كتحس بال vibreur. وزدت فيه واحد المميزة، دابا الا ما لبستوش كيطفى، غير كتلبسو بحال هكا كيشعل. كيشعل. تبارك الله، bravo bravo bravo. تبارك الله. تورينا شي اختراع اخر؟ بحال هذا جهاز نتاع راس الزلازل. هذاك جهاز لراس الزلازل. مثلا كدار هاد الورقة هنايا، مثلا الزلزال يلاه بدا ولا شي حاجة ولا قبل ما يبدا، بحال الزلزال الا تحرك كيتحرك مع هاد الرسول وكيبقى هاد القلم كيخطط في هاد الورقة الا كيتحرك هاد الرسول. تبارك الله. واش كيثبت بان راه كاينه هزه. وهنايا كاينه واحد السيارة. هذه التجربة شفناها طبعا. هذه واحد السيارة اللي كتخدم بالطاقة الشمسية، كتشارجها بالطاقة الشمسية. وهنا كاين واحد ال batterie، وقت ما كاينه في الشمس كتبقى كتشارجها. ان شاء الله واحد النهار غادي تكبر وتولي مخترع كبير وتصاوب لنا شي سيارة بالطاقة الشمسية ولا، ياك ولا لا امين؟ دابا راه مشارجيه. ودينا نمشيو نضربوا شي دوره في الحوزه انا ونجاة. ان شاء الله. ياك.